والآن والآن مع فقرة طربية مع المطرب الدكتور محمود حافظ، فليتفضل. مساء الخير. طبعا شرف ان انا اكون موجود مع الكوكبة العظيمة من الشعراء، وما انه المجلس للشعر الفصيح، فانا ليا الحقيقة صديق عزيز عليا، هو شاعر لبناني اسمه الاستاذ كمال شعيتلي، كان بعت لي كلمات كده برضه بالفصحى يعني، وانا ترجلتها كده، فانا هقولها وان شاء الله يعني انا ان شاء الله تنال اعجابكم باذن الله. ان شاء الله باذن الله. ادمنت صوتك والادمان ازواق، ادمنت صوتك والإدمان أزواق، فالعين تعشق والآذان تشتاق، في رنة الحرف أنغام وسلطنة، كذلك الصمت أسرى للعاشقين، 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 كلام الحب مسبحة في كل لؤلؤة شهد وترياق، بين السطور بين السطور سطور، بين السطور سطور، لست أعلمها، كذلك الصمت أسرار وآفاق، على العجيج اكتمعنا نحن وسود العيون، يا خيو نحن وسود العيون، على العجيج اكتمعنا نحن وسود العيون، يا خيو نحن وسود العيون، ما ظننا جنون الليلة قد جن كل الجنون. شكرا.